هذه الشيلة إهداء من الشيخ خالد الثمثمي إلى الشيخ منصور ابن مصلح القريقري الحربي أبو حسام. اليوم مدحت امدح خيار المطالق، قم يا قلم واكتب قصيدي ورسمه في مدح منصور بن مصلح القرقري، والكف يبقى كف محدين يذمه، والكف يبقى كف محدين يذمه. اليوم مدحت امدح خيار المطالق، قم يا قلم واكتب قصيدي ورسمه، راعى الوفا منصور دربه توافيق، والكف يبقى كف محدين يذمه. اللي بيارقهم بروس الشواهيد، واللي لهم في ساحة المجد قمة، واللي لهم في ساحة المجد قمة. ابو حسام وثق علومه بتوثيق، له في النقا والطيب مبدا وهمة، هي المجد صنفق له من سنين تصفيق، معروف بين الناس صيته وعلمه. منصور يلي تلقاه بساعة الضيق، وفي بشروعه وعرضه وسلمه، وفي بشروعه وعرضه وسلمه. انا اشهد ان قدره يفوق المخاليق، وانا اعتزي منصور واشوش باسمه، طواق سنام الجود والطيب تطويق، بين الرجال تشوف وقعه وحزمه. منساك يا منصور بكل تعليق، عساك في راحة وصحة ونعمة، عساك في راحة وصحة ونعمة. منساك يا ابو حسام في كل تعليق، عساك في راحة وصحة ونعمة، عساك في حفل رايق وتواثيق، عساك يا الحرب في حضوره وحجمه. منصور حلق في سما المجد تحليق، له عند ربعه والمطالق كلمة. منصور حلق في سما المجد تحليق، له عند ربعه والمطالق كلمة، له عند ربعه والمطالق كلمة. اليوم مدحت امدح خيار المطالق، قم يا قلم واكتب قصيدي ورسمه، راعى الوفا منصور دربه توافيق، والكف يبقى كف محدين يذمه. اللي بيارقهم بروس الشواهيق، واللي لهم في ساحة المجد قمة، واللي لهم في ساحة المجد قمة. ابو حسام وثق علومه بتوثيق، له في النقا والطيب مبدا وهمة، هي المجد صفق له من سنين تصفيق، معروف بين الناس صيته وعلمه. منصور يلي تلقاه بساعة الضيق، وفي بشروعه وعرضه وسلمه، وفي بشروعه وعرضه وسلمه. انا اشهد ان قدره يفوق المخاليق، وانا اعتزي منصور واشوش باسمه، طواق سنام الجود والطيب تطويق، بين الرجال تشوف وقعه وحزمه. منساك يا منصور في كل تعليق، عساك في راحة وصحة ونعمة، عساك في راحة وصحة ونعمة. منساك يا ابو حسام في كل تعليق، عساك في راحة وصحة ونعمة، عساك في حفل رايق وتواثيق، عساك يا الحرب في حضوره وحجمه. منصور حلق في سما المجد تحليق، وله عند ربعه والمطالق كلمة. منصور حلق في سما المجد تحليق، له عند ربعه والمطالق كلمة.